وأقصى من أعرض عن عبادته واستقصى، وأمرنا بالتمسك بالدين وأوصى. والصلاة والسلام على رسولنا المجاهد الشهيد الذي بلغ الرسالة فلا ضل ولا عصى، وعلى من جاهد جهاده واستوصى. أما بعد، لقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم: وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. وقال حبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم: المؤمنون كرجل واحد، إن اشتكى عينه اشتكى كله، وإن اشتكى رأسه اشتكى كله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فلسطين صبرا إن للفوز موعدا، فلسطين صبرا إن للفوز موعدا، فإن لا تفوز اليوم فانتظري غدا. ضمان على الأقدار نصر مجاهد، يرى الموت يحمي ذليلا معبدا. يريدون ملكا في فلسطين باقيا، على الدهر يحمي شعبهم أن يتمردا. يريدون في تهويدها كل حيلة، ويأبى لها إيمانها أن يتوهدا. لهم من فلسطين القبور ولم يكن ثراها لأهل الرجس مدح ومرقدا. أقمنا لهم فيها المآتم كلها، مضى مشهد منهن أحدثن مشهدا. فقل لحماة الظلم من حلفائهم، لنا العهد نحميه ونمضي على هدى. إخوة الإيمان والإسلام، حديثنا اليوم عن فلسطين وقضيتها. فلسطين التي تدمى جراحاتها كل يوم، والتي ميراث الأجداد والأحفاد، وهي معراج محمدي وعهد عمري. فلسطين التي شهدت مسيرة الأنبياء عليهم الصلوات، والتي حوت الكثير من المقدسات، ورويت بدماء الشهداء، وأصبحت حالها لا تعدو عن قول الشاعر: ما بين مضطر وبين معذب، ومقتل ظلما وآخر عاني، يستصرخون فلا يضاف سريخهم، حتى إذا سئموا من الإرنان. وبها أولى القبلتين، وثاني المسجدين، وثالث الحرمين. وحقيقة حين نتحدث عن فلسطين نجد أنفسنا أمام مأساة تعجز الكلمات عن وصفها، وتختلط العبارات بالعبارات. وقضيتها هي قضية جميع المسلمين، بل هي قضية تجمعت فيها كل المصائب، وهي من أهم القضايا التي تشغل أمتنا الإسلامية في عصرنا الراهن. فهي الأرض التي لا يصلح أن تخرج من أذهاننا، ولا يصح أن تهمل مهما كانت مشاغلنا وأعمالنا. ذلك لأن أطماع المعتدين فيها لا تنتهي، ولا شك أن هذا يصيب قلوب المؤمنين بجرح عميق وألم كثير. أيها السادة، فمن خلال هذا أصبح الدفاع عن المسجد الأقصى وتحريره والتضحية من أجله على الأمة الإسلامية بشعوبها وأفرادها وعلمائها فرضا واجبا، واجب شرعي لإنقاذ المسجد الأقصى وفلسطين من كيد اليهود ومكرها. لا يجوز التراجع عنه، ولا يكتمل إيمان المسلم إلا بحبه والشوق إلى زيارته والذود عنه، ولو بإرسال ثمن الزيت الذي تضاء به قناديله، كما جاء في حديث ميمونة ابنة حارس رضي الله تعالى عنها قالت: قلت يا نبي الله أفتنا في بيت المقدس، فقال: أرض المنشر والمحشر، ائتوه فصلوا فيه، فإن صلاة فيه كألف صلاة فيما سواه. قلت: أرأيت من لم يطق أن يتحمل إليه أو يأتيه؟ قال: فليشهد إليه زيتا يسرج فيه، فإن من أهدى له كان كمن صلى فيه. أيها الإخوة الكرام، إننا ندعوكم إلى السير على نهج شهداء فلسطين ونصرة الشعب الفلسطيني،
فنصرة فلسطين هي نصرة للحق والعدل، وهي نصرة للمقدسات الإسلامية، فإننا نستطيع بفضل الله أن نحول أزمة فلسطين إلى فرصة، فإنها فرصة للعودة إلى الله، وفرصة لتجميع الجهود، وفرصة لاستثمار طاقات الأمة، وفرصة لإشعار كل فرد من أفراد الأمة الإسلامية أن له دورا مهما في الحياة ورسالة خالدة يستطيع أن يؤديها هو لا غيره. وعندها لن تكون النتيجة هي تحرير فلسطين فقط، بل سيعقب ذلك سيادة الدنيا وقيادة العالمين، وما ذلك على الله بعزيز. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.